أنا كنت بشتغل في التربية والتعليم. بدأت السلم الوظيفي من مدرسة لغاية ما وصلت مدير عام. وفي الحلقة دي كلها حوالي 41 سنة وأنا بشتغل. فكان لي علاقات كتير وناس كتير طلعت بيهم من الوظيفة كأصدقاء وكحبايب. بنخرج مع بعض رحلات، بنتقابل مع بعض في النادي، بيبقى في عندنا علاقات ودية وأسرية وحاجات تخلي الإنسان يحب الحياة وما يحسش إن هو اتقطع من الشغل. وزائد إن حتى تلامذتنا اللي احنا علمناهم برضو لما كبروا بيدوروا علينا ويسألوا عننا ويحاولوا إن هم يتواصلوا معنا. وده شيء طبعا حلو جدا ومش موجود في أي بلد من البلاد، إنما تلاقيه في مصر بس، لأن مصر هي اللي فيها ناس بيحبوا بعض وبيتعاطفوا مع بعض. يعني مش ممكن تلاقي جيران ساكنين جنب بعض وما يتواصلوش مع بعض ويعرفوا ده تعبان يروحوا يزوروه، ده عاوز حاجة يجيبوها له، وصغيرين دايما يحبوا يخدموا الكبار. فبالتالي الحياة مريحة والحياة حلوة، ما بنحسش بان الحياة وحشة بعد ما كبرنا. بالعكس، يعني بنحس بالنتاج ثمرة تعبنا وشغلنا وتعليمنا للناس. والحمد لله كلها مجهودات ذاتية. كل واحد بيبقى بيدور على أصدقاء كانوا ليه قدام أو الصادق عليهم دلوقتي عشان يعمل الحياة اللي هو عايشها تبقى متأقلمة. إنما دي مجهودات ما هيش من الحكومة. المفروض إن الحكومة نفسها تعمل حاجات تخلي الناس المسنين دول عندهم خبرات كتير جدا يستفيدوا بيها، عندهم لقاء يعني في حياتهم، في حاجات لو هم أذاعوها للصغيرين هتكون سبب في إنه تساعدهم على تخطي المصاعب اللي في الحياة. إنما لو كل واحد تقوقع على نفسه مش هيبقى فيه تقدم. وبعدين نفس الموضوع ده هيخلي الناس الكبار يحسوا بان ليهم قيمة في البلد، وان هم يعني مش مجرد ان هم طلعوا على المعاش او كبروا ان هم ما لهمش نشاط ولا لهمش يعني ما لهمش علاقة في ان هم يطوروا حاجة في الحياة. لان الحياة محتاجة تطوير ومحتاجة خبرات الناس الكبار. لأن مهما حصل في العصر الجديد ومهما حصل من تعليم أو رقية أو ثقافة، غير الإنسان اللي بيكتسبها في حياته بتبقى ليها وقع كويس على الناس، وده أحسن حاجة. طبعا احنا نفسنا إن مصر تنظم لقاءات وكورسات لناس تقدر إنها تستوعب كل تقدم جديد وتبقى لها يد في انها تطوره او انها تدي خبراتها لصغيرين او حتى للناس اللي هم ما عندهمش خبرات في الموضوعات الحياتية، على اساس ان ده يعمل تقدم. لان كل الانسان ما اكتسب خبرات من الناس الكبار كل ما خبراته هو كمان تطورت وبقت احسن. طبعا الناس الكبار لما بيقعدوا مع اولادهم ومع احفادهم ويحاولوا ان هم يقولوا لهم خبراتهم، بالتالي بيبقى في مردود فعل من الاولاد والاحفاد فيما يتعاملون فيه في الوقت الحالي. يعني هم التقدم بتاعهم بيعود على الكبار برضو، لان هم بيستفيدوا من خبرات الصغيرين زي الصغيرين ما بيستفيدوا من خبرات الكبار. برضو الكبار بيستفيدوا بالنظريات الجديدة والخبرات الجديدة والتصرفات اللي بيعملوها الأصغر سنا، وده بيساعد على التقدم. طبعا هو المفروض ان الجمعيات والهيئات الحكومية والهيئات الخاصة بالبلد تحاول انها تعمل دورات تدريبية للثقافات المختلفة، سواء للقراءة، سواء للرسم، سواء لممارسة الفنون، سواء لأن هم يبقوا متواجدين ومتلاقين مع الصغيرين ويحصل بينهم وبين بعض
تلاقي الكبار يكتسبوا من الصغيرين والصغيرين يكتسبوا من الكبار، وبكده يحصل تقدم في الحياة. وده اللي بيخلي الإنسان حاسس إنه عايش، وإنه في يعني في مجتمع بيقدره، وهو في نفس الوقت بيقدر التانيين، فبالتالي بتبقى الحياة جميلة.